بسم الله الرحمن الرحيم. عربية اوبل كورسا ماشي. تقسيمة فيشة حساس السرعة تمام، عشان لسه مقسمينها طبعا، فقلنا ايه نعرفها للناس دي المحترمة. نخلع الفيشة كده نخلع الفيشة كده تمام. الفيشة لسه مغيرينها اهي طبعا. امسك كده، افتح كده كونتاكت كده. طبعا الفيشة اهي زي ما انتوا شايفينها اهي، زي ما انتوا شايفينها كده. الفيشة اهي اول فردة دي كهربا، اول فردة كهربا، كهربة كونتاك. اجربها لكم. اول فردة اهي، فتح كونتاك، افتح كونتاك. اول فردة اهي كهربة كونتاك تمام. لا كونتاك بس تمام. تاني فردة اهي اللي وراها على طول ارضي، اللي وراها على طول ارضي، يبقى كهرباء كونتاك ارضي اشارة عداد. كهرباء كونتاك ارضي اشارة عداد. الفيشة دي جديدة ملناش دعوة بالوان الاسلاك تمام. في الحساس برضه عشان ايه لو الفيشة حد معاه الفيشة مختلفة. اول واحدة دي على الشمال كهرباء الكونتاك، اللي في النص ارضي، اللي على اليمين ديت اشارة العداد، عداد السرعة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.